نور حبيبتي بس بدي احكيكي كلمة. احلى بنت بالضيعه وعنيده وشايفه بحالها. كم مرة صرت قلت لك ما تروحي وتجي مع هيدا ابن النجلة؟ بيني عروس اليوم. يا بتروح بتحكي لي فيها يا حامل حالي وراجع استراليا. وسيم؟ أنا بكون صرت سفيرة كل سنة ببلد. عم تصرخي بوجه امي وليه؟ هلا صار قلبك قاسي يا نور. كانت نور بعد ما انطفى النور اللي فيها. 8. نور الخميس 9:30 المساء على LBCI.